السلام عليكم شباب بنات. يوم امس اجاني سؤال اللي هو: هل فقدنا الغيرة العراقية؟ واكيد الجواب احنا ما فقدناها، والا ما كان شفنا الالاف تطوعت للحشد الشعبي للدفاع عن العراق، ولا شفنا العشرات من الشباب تطوعت بمنظمات تساعد النازحين. ولكن احنا نفتقد للاعلام اللي يغطي ويبحث عن ايجابيات الشعب العراقي وما يركز على السلبيات. واني هنا ما دا احكي على الفضائيات فقط، ولكن كل واحد بينا يمثل جزء من هذا الإعلام من خلال الشغلات اللي ينشرها بصفحته الشخصية على مواقع التواصل الاجتماعي أو الصفحات اللي يديرها على الفيسبوك. وهنا أنا أحب أعقب يا شباب، كونوا عون للعراق ولا تكونون سكينة بظهره. يعني مو كافي الأمة كلها ملتمة علينا وتريد تشوفنا بالحضيض وتريد تشوفنا يوم ورا يوم نوقع وتركز على هذا الشيء وتشوه صورتنا؟ على الأقل احنا نصير عون إله ونسنده بأخلاقنا وأعمالنا وإعلامنا، وهذا أضعف الإيمان. تحياتي لكم، تحياتي للطيبين، كانوا وياكم أوراس الخفاف.